بداية لما بنفرق ما بين الاتم والاين والايزوتوبس وعاوزين نعرف الستراكشر اوف اتم. فلو شفنا مع بعض بالنسبة للاتم الستراكشر اوف اتم هنلاحظ ان الاتم consists of nucleus electrons. Inside nucleus there is protons and neutrons. Protons, which is positive, neutrons, which is neutral, no charge, electrons is negative. فالشكل بتاعنا ان انا عندي جوه هنا الاتم نفسها في positive charge اللي هي protons و neutral charge neutrons revolves around them electrons which is negative. البروتونز الماس بتاعها بيكون 1 والنيوترونز بيكون 1. الالكترونز بيكون 1 over 1837 ودي تعتبر very very small. So the mass of electron can be cancelled or neglected if it compared with the mass of nucleus. يعني انا بالنسبه دلوقتي للاتم قلت فيها two main parts nucleus والكترونز. فلما باجي ابص للنيوكليس contains protons and neutrons الماس بتاع ده 1 والماس بتاع ده 1. الالكترونز الماس 1 over 1837 تعتبر very very small if it compared with the mass of nucleus. So the mass of atom concentrated inside the nucleus. And the mass of electron can be neglected or cancelled if it compared with the mass of nucleus. دي أول حاجة. يبقى أنا بالنسبة دلوقتي للأتم أقدر أكنسل بالنسبة للإلكترون الماس بتاعها وأقدر أكنسل بالنسبة للنيوترونز لتشارج أتم. طيب الأتم بنقول أتم is neutral. طب ليه الأتم is neutral؟ Because number of positive charge protons equal number of negative charge electrons. فعشان كده الأتم neutral. طب في الأتم لما بنيجي نشوف في الاستراكشر بتاعها قلت بروتونز ونيوترونز والكترونز. ايه الديفرنس بتاع كل واحد؟ وبستخدم كل واحد في ايه؟ اولا لما بكتب مثلا Na1123 بلاحظ الرقم اللي عندي ده اللي هو الاتوميك نمبر وده يعتبر number of protons or electrons. والرقم النمبر الموجود اللي عندي الكبير ده بسميه الماس نمبر or nuclear number. وده عبارة عن sum of protons plus neutrons. with difference between them the number of neutrons اللي هو يعتبر equal mass number minus atomic number. يبقى الأصل بالنسبة لي دلوقتي لما بقول على الاتوم is neutral ليه؟ عشان the number of positive charge protons is equal to the number of negative charge electrons. الحاجة الثانية إن الصوديوم مثلا atom for example لما بقول 1123 ال 11 ده atomic number or number of protons or electrons. وطبعا بقول protons or electrons in case of atom لكن لو ion هيختلف الأمر ده. لكن هنا الماس نمبر أو nuclear number بقول sum of protons plus neutrons. طب لو حبيت أجيب number of neutrons difference between mass number and atomic number. دي بالنسبة للأتم. طيب بنستخدم number of electrons ده في إيه؟ والبروتونز والنيوترونز. علشان افرق ما بين البروتونز والنيوترونز والالكترونز في استخداماتهم لازم ابقى عارف الفرق ما بين الاتم والاين والايزوتوبس. دي اول حاجه احنا قلنا عليها الاتم. طب ايه الفرق بين الاتم والاين؟ قال لي بالنسبه للديفينيشن اوف اين قال لي charged atom. يعني ايه charged atom؟ يعني يعتبر atom after losing or gaining electrons
وتكير قوي ان انا قلت use or gain electrons، لا اتكلمت لا ببروتونز ولا بنيوترونز. يعني ايه؟ يعني مثلا فور اكزامبل لما اجي اقول Na و Na بوزيتيف وانت كاتب هنا 1123، وجيت مثلا بقول Cl Cl نيجاتيف كاتب هنا مثلا 1735. فبقول في كل مره انا عاوز اجيب هنا number of protons ونيوترونز والكترونز. البروتونز هنا في الاثنين والنيوترونز والالكترونز. بروتونز ونيوترونز والكترونز. فلاحظ ان البروتونز النمبر الموجود اللي عندي الصغير اللي هو ال 11، البروتونز كده كده هيبقى نفس الرقم هنا في الاتم زي الاين، ال 11 بقت 11. طب النيوترونز الديفرنس 23 ماينس ال 11 يعني هنا 12، وهو هيبقى نفس النمبر. الالكترونز in case of atom البروتونز هو الالكترونز ده ايكوال ده هنا. طب في in case of ion عنده charge يعني عمل losing one electrons يبقى بقى 10. يعني الديفرنس هنا دلوقتي ما بين الاتوم والايون في النمبر اوف الكترونز. طيب الحاجه الثانيه هنا لو جيت اقول البروتونز هنا 17 الرقم اللي فوق، هنا نفس النمبر. طيب النيوترونز الديفرنس هنا 18، الديفرنس هنا برضه 18. الالكترونز هنا بيكون نفس البروتون 17، هنا بيكون عمل adding 1 electron عشان دي 2 نيجاتيف تشارج فيبقى 18. يبقى بمعنى اصح برضه بتغير النمبر اوف electrons. يعني نعمل سمرايز للكلام ده بايه؟ ان في الاتوم البروتون is equal to electron عشان كده الاتوم نيوترون. في الاين proton not equal to electrons، وده هيبقى two cases positive ion و negative ion. positive ion بيكون فيه proton is more than electron و negative ion electron is more than proton. دي ككومباريزون ما بين الاتوم والاين. طيب في عندنا حاجه كمان اللي هي الايستوبس. بالنسبه للايستوبس زي مثلا ما اقول كربون C612 C613 C614، فنقول دول يعتبروا ايستوبس. يعني ايه كلمه ايستوبس؟ بقول atoms of one element with same atomic number and different mass number. Then isotopes atoms of one element، أو ممكن أقول atoms of the same element with same atomic number different mass number. يبقى أنا عندي هنا يبقى atoms of the same element with same atomic number different mass number. طيب ما فهمتش ازاي؟ تعالوا نشوف مع بعض. هنا عايز اجيب البروتونز والالكترونز والنيوترونز. طبعا البروتونز هنا كلها 6 6 6، دي ما عملهاش تشارج يعني اتم مش اين، يبقى البروتون is equal to electron. النيوترونز الديفرنس هنا 12 minus 6 ادي 6، 13 minus 6 ادي 7، 14 minus 6 ادي 8. يبقى بمعنى اصح انا كده عندي النمبر اوف نيوترونز هو مختلف. يبقى كده في الايستوبس بلاحظ ان البروتونز is equal to protons والاكترون is equal to electron but neutrons not equal to neutrons. يبقى دي السمرايز بتاعتي. طب بيجي دايما يسال على سؤالين في الايستوبس، يقول لي هم ليه same element explain why، والحاجه الثانيه هم ليه عندهم same chemical properties. فهنا هم ليه كلمه ان هم same element؟ عشان هم عندهم same number of protons. طب ليه same chemical properties؟ عشان عندهم same number of electrons the outer shell. يبقى انا دايما بقول على الايستوبس ان هم atoms of same element with same atomic number but different mass number. بيكون فيها protons equal protons electron equal electron neutron not equal to neutrons. وبقول هم same element عشان عندهم same number of protons. لان لو البروتون نمبر اتغير يبقى الاليمنت هيتغير. طب ليه عندهم same chemical properties؟ عشان عندهم same number of electrons outer shell. يعني زي ما بقول
same group number. فالجروبس بيكون عندها same chemical properties ليه؟ عشان عندها same number of electrons outer shell. يبقى كده بشكل بسيط السمرايز اللي احنا قلناه ككومباريزون بين الاتوم والاين والايزوتوبس ان الاتوم نيوترال ويكون فيها بروتون از ايكوال تو الكترون. الاين تشارجد اتوم فيها بروتون از ايكوال تو الكترونز، وممكن يكون بوزيتيف اين او ممكن يكون نيجاتيف اين. هيكون هنا البروتون از مور ذان الكترون، هنا هيكون الالكترون از مور ذان بروتون. بالنسبه للايزوتوبس دي فيها بروتون is equal to proton, electron is equal to electron, neutron not equal to neutrons. ده كسمرايز للفرق ما بين الاتوم والاين والايزوتوبس. وقلنا هنا بالنسبه للاتوم ليه نيوترال عشان number of positive charge equal number of negative charge. الاين قلنا تعتبر charged atom وin case of positive هيبقى بروتون اكبر من الالكترون، وin case of negative ion electron is more than protons. لكن بالنسبه عندنا للنيوترونز هنا مالهاش دعوه ما بتغيرش. طيب في الحاجه الايزوتوبس قلنا بروتون ايكوال بروتون والكترون ايكوال الكترون، نيوترون ايكوال تو نيوترونز. وقلنا الايزوتوبس دي atoms of same element with same atomic number but different mass number. وممكن ناس ثانيه تقولها بشكل technical definition atoms of same element with same number of protons and different number of neutrons but with the same. بقول الايزوتوبس دي عندها ليه هي same element عشان عندها same number of protons. ليه عندها same chemical properties عشان عندها same number of electrons in the outer shell. ده أول حاجة عندنا بالنسبة للفرق ما بين دول. الحاجة الثانية لما نيجي نشوف مع بعض على الكومباريسونز اللي احنا قلناها الفرق الأولاني اللي بنتكلم فيه ما بين الاتوم والاين والايزوتوبس. ففي حاجة عايز أقولها الفرق ما بين كلمة اتوم وموليكيول كمان. لما أقول فور اكزامبل مثلا O أو H أو N دي كده اتوم. فلما أقول H2 يبقى موليكيول، H2O موليكيول، CO2 موليكيول. يبقى الموليكيول ده عبارة عن إيه؟ consists of two or more atoms chemically combined. يبقى الموليكيول consists of two or more atoms chemically combined. فلما اقول مثلا H2O او اقول H2 اي حاجه زي كده تعتبر عندي يعني مولكيول. بعد كده هنا الاستراكشر اوف اتوم اهو. ادي عندنا هنا الالكترونز في الاوتر وانسايد the nucleus there is protons and neutrons. البروتونز قلنا ان الماس بتاعها بيكون 1 النيوترونز 1 وهنا الالكترونز 18/36 وسامتايمز هتلاقيها مكتوبه 18/37 كابروكسيميشن او راوند. طيب الريلاتيف تشارج هنا بوزيتيف 1 هنا نيجاتيف 1 هنا 0. يبقى كده انا اقدر اكنسل بالنسبه للالكترون الماس بتاعه واقدر اكنسل بالنسبه للنيوترونز للتشارج بتاعته. طيب الاتوميك نمبر والماس نمبر لما جينا نقول على الاتوميك نمبر دلوقتي كنا بنقول ان الاتوميك نمبر ده number of protons. ده الاتوميك نمبر ده number of protons. one atom ده الاتوميك نمبر او بروتون نمبر. طيب الماس نمبر اللي هو السم او النيوترون نمبر ده السم بتاع الاثنين البروتونز والنيوترونز. يبقى لو بروتونز بس ده اتوميك نمبر، لو السم بتاع البروتونز والنيوترونز ده ماس نمبر او نيوكليون نمبر. وافرق ما بين كلمه نيوكليون نمبر ونمبر اوف نيوترونز. في الاتوميك ستراكشر مثلا لو كاتب عندي هنا 27 و 59 بمناسبه ان الاقي الارقام فوق وتحت هتلاقي بعض فيرجنز كاتب الاتوميك نمبر تحت والماس نمبر فوق وبعض فيرجنز ثانيه كاتبها لك بالعكس. مش هتفرق معانا كتير مكتوب فوق ولا تحت على قد ما فارق معايا حاجه ثانيه خالص انك تبقى عارف ان النمبر الصغير ده الاتوميك نمبر، النمبر الكبير الماس نمبر. ده انا بقول الكلام ده ليه؟ عشان لما تيجي تحل من وقت للتاني او في امتحان من فيرجن قديم وجديد هتلاحظ بعض الاختلافات ان هو موجوده اوقات هتلاقي كان كاتب الاتوميك نمبر هو فوق والماس نمبر تحت او العكس.
فاني احنا مش دي المشكله بالنسبه لنا، الكونسيبت نفسه اللي بنتكلم فيه انك تبقى عارف ان الاتوميك نمبر الرقم الصغير والماس نمبر الرقم الكبير. ده بروتونز بس، ده بروتونز بلس نيوترونز. النمبر اوف نيوترونز اجيب الديفرنس بتاع الاثنين. طيب بعد كده عايز توبس. انا جاي مثلا عندي الكربون فور اكزامبل وعايز اشوف الكربون ده ايه الحاجه بتاعته. فجاب لي الكربون سي 612 613 614. طبعا لاحظ هنا الايزوتوبس هنا بتكلم عليها ايه؟ بنقول ان هي atoms of one element او same element with same atomic number with different mass number. فاهو isotopes are atoms of same element. وخلي بالك قوي لازم اقول كلمه same element ان كلهم كربون زي بعض، ده كربون ده كربون ده كربون. same atomic number but different mass number. او same number of protons different number of neutrons the same تقول ده او ده مش اي مشكله. يبقى اقول same atomic number different mass number available، او ممكن اقول same number of protons different number of neutrons. بعد كده في عندنا definition اسمه relative atomic mass. relative atomic mass بمعنى اصح لما يكون عندي اكتر من atomic mass واخد الافريج بتاعهم، فبنيجي في الوقت ده بنقول relative atomic mass. ف relative atomic mass اللي هو average atomic mass ازاي؟ مثلا for example لما نشوف عندنا مثلا حاجه زي الكلورين. الكلورين هنلاحظ ان عندنا منه 35 و 37. فلما جاي نشوف الافرج بتاع الاثنين وحسبهم بالبرسنتج بتاعت كل واحد، لقينا ان بيطلع في الاخر فاينل 35.5. فلما نيجي نحسب الكلورين في البريدكتيف بنلاقي مكتوب 35.5. طب ليه مش مكتوب مثلا 36 او 37 او 35؟ لان كل واحد له اباندنس، نسبه وجوده قد ايه. فلقينا ان البرسنتج هنا بتختلف عن هنا، فبناخد كل واحد نحسبه في الاباندنس بتاعه عشان نجيب البرسنتج بتاعته. المهم اللي عايز اوصل ليه هنا في الجزء ده ان ابقى عارف ان ريت اتوميك ماس دي افريج اتوميك ماسز. ممكن تطلع بالديسيمال مش هلاقي اي اتوميك نمبر، اي اتوميك نمبر مش هلاقي فيه ديسيمال، لكن الماس نمبر ممكن الاقي ديسيمال. يعني مثلا السي ال هلاقي 17، مفيش حاجه اسمها 17.5، لا مش هلاقي كده، هلاقي مثلا 17 بس. طيب وهنا هلاقي مثلا 35.5 يبقى هنلاقي دايما الديسيمالز موجوده مع الماس نمبر لاني بحسب ريليتيف اتوميك ماس اللي هي افريج اتوميك ماسز، فممكن تطلع افيلبل ان تكون تلاقي فيها فراكشن او ديسيمالز. هنا مثلا جايب اكزامبل عندنا اهو، بيقول هنا naturally occurring sample of the element boron contains 20% boron and 80%. ده جايب هنا boron 10 وهنا boron 11. calculate relative atomic mass. وقت زي ده لما نيجي نحسب بناخد كل واحد من المكتوب البرسنتج بتاعته في الماس بتاعه. يعني ازاي؟ انا عندي هنا 20% هعتبرها 20 بس كاني شلت برسنتج، وعندي هنا 10. يبقى هكتب اول حاجه 20 ملتبلاي 10، وكل element والتاني هعمل بلس. التاني موجود 80 و11، يبقى هعمل هنا بلس 80 ملتبلاي 11، وكل دول اوفر 100 عشان اطلعها برسنتج. فلما اجي احسب ده سي مثلا طلعت عندي في الاخر اهي 10.8، يبقى الريليتيف اتوميك ماس اللي هي افريج اتوميك ماسز اللي هي 10.8. يبقى انا جبتها ازاي؟ بيكون جايب لي الاول برسنتج والماس نمبر بتاع الحاجه، اخد الماس نمبر ملتبلاي برسنتج بس 100% بلس الماس نمبر ملتبلاي برسنتج اوفر 100. كده انا بقدر اجيب الريليتيف اتوميك ماس. بعد كده بالنسبه للالكترونز، قلنا الالكترونز بنلاحظ ان هي بتكون نيجاتيف 1 والاوبزيت لمين؟ البروتونز. يعني البروتونز بوزيتيف 1 والالكترونز نيجاتيف 1 ده في التشارج، وعشان كده ده اللي جعل الاتوم زي ما اتفقنا نيوترال. قلنا عشان الكتريك نيوترال نمبر اوف بوزيتيف تشارج بروتونز ايكوال نمبر اوف نيجاتيف تشارج الكترونز. بعد كده في عندنا بالنسبه للبريدكت تيبل لازم نبقى عارفين بعض المصطلحات. هو اولا بالنسبه للنمبر اوف بروتونز قلنا ده الاتوميك نمبر. النمبر اوف الكترونز is equal to number of protons in case of atom.
النمبر اوف نيوترونز بيبقى ماس نمبر ماينس اتوميك نمبر. يعني مثلا لما اجي يبقى عندي هنا uranium 92238 دول calculate number of protons, neutrons and electrons in an atom. فلما اجي احسب هنا على المكتوب عاوز اجيب بروتونز هتبقى 92. عاوز اجيب الكترونز طالما ما فيش تشارج لا بوزيتيف ولا نيجاتيف اكتب نفس النمبر. طيب النيوترونز اجيب الديفرنس اللي عندي للاثنين. فالمفروض ان الديفرنس اللي انا هاخده هنا هحسب عندي اللي هو ال 238 ماينس ال 92 يبقى هنا اهو هيبقى 146. طيب في بمناسبه ان انا لما بيحصل ان لقيت بوزيتيف او نيجاتيف اعمل ايه؟ لو سي مثلا كان ان اي وكان موجود عندي 11 موجود بوزيتيف لما كنا بنحسب هنا الالكترونز كنت بقول في الوقت ده ان انا لوزنج 1 الكترون فبقت 10. لكن لو كنت بحسب حاجه زي السي ال 17 وهنا نيجاتيف لما اجي اقول الالكترونز هنا 17 وعمل ادنج 1 يبقى هنا 18. يبقى دايما لو في بوزيتيف تشارج هيعمل ديكريز للالكترونز ولو في نيجاتيف تشارج هيعمل انكريز للالكترونز. طب البروتونز او نيوترونز تتغير؟ لا مالهاش دعوه. ان انا بقول lose or gain electrons ماليش دعوه بالبروتونز ولا بالنيوترونز. ده الجزء بتاع الشابتر 1. بالنسبه بعد كده عندنا الجزء اللي بعده اللي هو بريدك تيبل. البريدك تيبل عاوزكم تبقوا عارفين الشكل كويس قوي وفاهمين ايه اللي بيحصل فيه. انا عندي هنا متقسم لبيريدز وجروبس. فين البيريدز وفين الجروبس؟ قال لي البريدك تيبل فيه 7 بيريدز اهي. بيريد 1 2 3 4 5 6 7 دول 7 بيريدز. يعني البيريدز بتكون هوريزونتال. يعني انا ماشي كده في بيريد 1 بيريد 2 بيريد 3 بيريد 4 بيريد 5 بيريد 6 بيريد 7 هوريزونتال دي كده البيريدز. طيب الكولومز هي الموجوده اللي عندي دي جروبس. جروب 1 جروب 2 جروب 3 4 5 اقدر ان انا احسبها كده دي الجروبس. طيب احنا عندنا كام بيريد وكام جروب؟ بنلاحظ ان المفروض في 7 بيريدز ودول قلنا هوريزونتال. بالنسبه للجروبس بيكون في عندي 18 كولوم مترقم عندي هنا الجروبس نفسها 1 2 3 4 5 6 7 1 2. دول ايه بالظبط؟ قال لي في النص دول الترانزيشن ميتالز. وهنا بالنسبه لدول جروب 1 جروب 2 جروب 3 جروب 4 5 6 7 دول اللي بقيس عليهم الفالنسي. وهنقول دلوقتي الريليشن شيب ما بين الجروب والفالنسي. فهنا ده جروب 1 2 3 4 5 6 7 ودول النوبل جازز. فبنلاحظ ان اسماء الجروبس الموجوده اللي عندي هنا دي هنا الكلاين ميتالز اللي هو جروب 1. جروب 2 اللي عندي اللي بعده ده اسمه الكلاين ايرث ميتال. الزيرو جروب ده نوبل جازز او انرت جازز. اقدر اقول عليهم نوبل جازز او انرت جازز. جروب 7 الموجود ده الهالوجنز. اللي في النص دول الترانزيشن ميتالز. يبقى ده جروب 1 الكلاين ميتالز بعد كده الكلاين ايرث ميتال. هنا هالوجنز جروب 7 بعد كده نوبل جازز اللي هو اخر حاجه زيرو جروب واللي في النص دول ترانزيشن ميتالز. هنا لما جاي بيتكلم على البيريدز والجروبس اهو بنلاحظ هنا الفيرتيكال كولومز هي دي جروبس والهوريزونتال رو دي بيريدز. فهنا هم المفروض عندي من 1 ل 7 جروبس وفي النص قلنا هيبقى الترانزيشن وفي الاخر الزيرو جروب اللي هو النوبل جاز.
بعد كده الارينجمنت بتاع الالكترونز في الاتوم. المفروض ان انا عندي الانرجي ليفلز 7 energy levels. Electrons are arranged in the 7 energy levels according to their energies from lowest to highest energy. يعني ال lowest energy بعمل filling first، بعد كده second and third يبقى starting from lowest to highest according to amount of energy. لما نيجي نشوف الارينجمنت اوف electrons بنسميه electric configuration. يعني ايه؟ يعني مثلا for example عندي صوديوم 11 او كلورين 17 وعايز اعمل electric configuration ليها. مثلا بقول Na11 عايز اعمل electric configuration، فبنعمل اول شell filling with 2 ده الاولاني اول شell يعني عندنا filling with 2. السكند with 8 اهو. بعد كده عندي remaining 1 يبقى هنا 281. طيب بالنسبه مثلا للسي ال 17 احنا قلنا اول شell filling with 2 ده الكاباسيتي بتاعته. second shell filled with 8. الثيرد قال لي بالنسبه للثيرد له شكلين 8 or 18. يعني هو ماكسيمم ياخد 18 واوقات بنلعب 8. طب it depends on ايه؟ امتى اقول 8 وامتى اقول 18؟ لو كان النمبر اللي انا بكمل بيه يعني مثلا هي 28 فاضل عندي اقل من 18 يبقى هكتب 288. طب لو كان النمبر اكتر من 18 يبقى 2818. ازاي؟ يعني مثلا عندي هنا 287. طب نفترض ان معايا كالسيوم 20 او 2 8. ما ينفعش اقول 10 غلط. مفيش الكلام ده. امال اقول ايه؟ 2 8 8 2. دي هنا الصح. دي ما تنفعش. طيب يبقى معنى كلامي ايه؟ ان ال first shell filled with 2, the second filled with 8, the third 8 or 18. It depends on the number of electrons outer shell. فلو كان number shell لو بتوزع حاجه هيوج مثلا زي الترانزيشن كان رقم كبير هتكمل ب 18 وتكمل يعني 2 8 18 وعملت تكمل. لكن لو نمبر صغيره هتقول 288. ده بسميه ايه؟ electrode configuration. طب الدياجرام بتاع الالكتريك كونفجريشن سهل جدا. لو عندي 1 في اول شل، لو 2 في اول شل، لو 3 هيتوزعوا 2 1، 4 2 2، 5 2 3، لافضل لحد ما اوصل لل 10 2 8. طب بعد ال 10 هيبقى 2 8 1 2 8 2 2 8 3. يعني مثلا جايب هنا البوتاسيوم 19 والكالسيوم 20. لما نيجي نوزعهم نقول 19 هنقول 2 8 فاضل 9. ما ينفعش اكتبها 9 اكتب 2 8 8 1. لما يجي كانسل 20 ما فيش حاجه اسمها 2 8 10 هنقول 2 8 8 2. فدي اول شل اهو يعني في 2 2 ده الفيرست. يبقى انا لو جيت احدد ده يبقى الفيرست وهنا ده السكند وده الثيرد وده الفورث. فانا وزعت هنا المفروض مثلا بالنسبه للبوتاسيوم 2 8 8 1. طب تعالوا نعد مع بعض كده اللي تم عاملينه ايه؟ اهو ادي 2 ده في الاولاني. السكند حطينا فيه 8 اهو 2 4 6 8. الثيرد حطينا فيه برضه 8 2 4 6 8. الفورث حطينا فيه 1 اهو. طب لما جينا للكالسيوم 20 برضه حطيت هنا 2. بعد كده السكند حطينا فيه 8. الثيرد 8. وبعد كده الفورث بقى 2. يبقى ده الالكتريك كونفجريشن اللي انا لازم اكون عارفه. على الاقل اكون عارف الفيرست 20 elements. طيب بالنسبه للاليمنتس الموجوده في السيم جروب، احنا قلنا كلمه سيم جروب يعني عندها سيم نمبر اوف electrons outer shell. خلي بالي قوي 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 من الديسكربشن ده. elements in the same group عندها same number of electrons outer shell. فلو بقول ايه الفرق ما بين البيريد نمبر والجروب نمبر؟ بيريد نمبر ده النمبر اوف shells. طيب جروب نمبر
the number of electrons in the outer shell. في فرق كبير بين period number وجروب number. Period number the number of shells, group number the number of electrons in the outer shell. يعني مثلا لما بقول كالسيوم 20 فقلت 2 8 8 2 اجي اقول period كام؟ عدد الشلز